بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الله عز وجل في القرآن المجيد والفرقان الحميد: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. وقال: ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءتهم البينات. رئيس الحفلة الموقر والحاضرون الكرام، أنا فرح مستبشر بأن ألقي كلماتي حول الموضوع الوحدة والتضامن. أيها الإخوة الفاضل، إن الوحدة والتضامن هي ثروة عظيمة يهزم بها الإنسان الجنود المجندة والعساكر الكبيرة والفئات الكثيرة من الأعداء، ويغلب عليها مع القلة والضالة. وفي الوحدة والتضامن قوة خفية وطاقة سرية لا يعلمها إلا من يثق بالوحدة والتضامن ويؤمن بهما إيمانا كاملا. وإنكم سمعتم هذه الآية وقرأتموها: كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. ولعل مشهد بدر أمام عينيكم وما وقع فيها وما لم يقع، إنكم درستم كتب التاريخ وقرأتموها ورأيتم فيه أن المشركين الذين كانوا على الباطل انهزموا شر هزيمة، وغلب الصحابة الذين كانوا على الحق لأنهم كانوا متصفين بالوحدة والتضامن موقنين بالله إيقانا كاملا، مع أنهم كانوا 319. وكانت نتيجة ذلك الإيمان الكامل بالله واليقين الراسخ ونتيجة الوحدة والتضامن. وهكذا نجد أمثلة كثيرة في التاريخ مثل غزوة الأحزاب وتبوك وغيرهما، وما كانت هذه الفتوح إلا نتيجة نصر الله ووحدتهم وتضامنهم. أيها الحاضرون الأجلاء، إن الوقائع والأحداث والصور والنماذج التي قدمتها إليكم هي صور الفوز والفلاح والغلبة والنجاح، وبالعكس من ذلك الذين تركوا حبل الوحدة والتضامن وانهزموا شر هزيمة وفشلوا أفدى الفشل حتى ذهبت ريحهم واندرست أسماؤهم من صفعة الوجود. يقول أهل المعرفة والتجربة الصحيحة الذين عاشوا تجربة طويلة: إن في الوحدة والتضامن قوة عظيمة وطاقة جديدة. إن نكون اليوم أغنياء بثروة الوحدة والتضامن الإسلامي بالتعاون والتعاضد فيما بيننا، ونجتمع تحت راية واحدة ونمد يد العون والمساعدة إلى إخواننا المسلمين، تزل وتذهب جميع المشاكل التي نواجهها في حياتنا الفردية والجماعية. إن الأقوام الأخرى تستفيد اليوم من نفاقنا واختلافنا وتفرقنا وتشتتنا فيما بيننا، وهي تنظر إلينا بنظر الازدراء والاحتقار وتتخذنا غرضا حينما تصنع لها فرصة. أيها السادة الحضور، إلى متى نستغل أنفسنا ببذر بذور التفرقة واختلاف فيما بيننا؟ وإلى متى ندوس كرامتنا بأقدامنا؟ وإلى متى نستغل أنفسنا ببذر بذور التفرقة من الأجانب إلينا؟ أما قرأتم قصص الأسلاف الصالحين؟ ألا تذكرون الفتوحات وماثر الفاتحين العظام؟ وهل نسيتم وماثر خالد بن وليد وطارق بن زياد وموسى بن النصير وزياد بن أمير ومحمد بن قاسم وخدماتهم الحربية؟ هؤلاء هم الأبطال الغيارى الذين أنشأوا والله فيكم العواطف الخالدة للوحدة والتضامن، وأحدثوا فيكم روح الوحدة والتضامن لكي تفوزوا فوزا عظيما. إن كان فيكم شيء من الغيرة الإيمانية والحمية الدينية والعواطف الإسلامية وعضوا عليها بالنواجذ، لأن الفوز والفلاح والسعادة والهناء معقود بناصية تلك الروح. أكتفي بهذه الكلمات وأوديكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.